تفضلوا تفضلوا، جايب لكم عشان طيب. تفضل. عموما انا تركت هذا البواجي بس عشان اركبها بعدين والبواجي ودعت. فقبل كل شيء يا جماعه الخير السلام عليكم، سلمت عليكم، شو اخباركم؟ طيبين؟ كيف الصحه معكم؟ شو اخباركم؟ عموما اليوم عندنا بس بنتكلم عن التعديل، وش الاشياء اللي سويتها بعد تركيب السوبر. طبعا انتم شفتوا تركيب السوبر وشفتوا نص البرمجه، الى الان ما خلصت البرمجه بشكل كامل عشان اخلص شغلات ثانيه، يعني على اساس عندي جنوط، عندي كفرات، سويت اشياء كثيره وباقي اشياء بعد اكثر. بس بصور لكم اليوم وش سوينا وش اللي ما سوينا بعد تركيب السوبر، وش اللي بنسوي باذن الله. راح اخبركم كل شيء بالتفصيل. بس قبل كل شيء يا جماعه الخير، انا جاتني اسئله عن التعديل كثير، وناس كثير يبغون يسوون مشاريع عندهم. انا بعطيكم نصيحه، زين؟ اذا عندك فلوس مبلغ كبير اشتري بها سياره قويه، ما حد قال لك شيء، زين؟ لكن اذا تبغى تعيش المتعه وتعيش تشارك في صناعه سيارتك او تسوي شيء في السياره، تحب تسوي شيء في السياره، اشتري سياره قابله للتعديل وابدا اشتغل عليها مشروع. فجتني اسئله كثير عن المشاريع، اللي بيركب له برو تشارج، اللي بيركب له سوبر تشارج، توربو. هي شغلات والله يا جماعه انها اصعب من تركيب الماكينه. لا حد يكذب عليك يقول مشروع السوبر والتيربو والاشياء هذه سهله، انا جلست شهرين يا جماعه الخير. عموما قبل كل شيء بيطلع لكم السناب والانستغرام حقي، فلا تنسون تتابعون عليه، وبرضو قناتي الثانيه راح تلقونها في الديسكربشن، اشتركوا فيها، يمكن ننزل فيها شيء ما له دخل في السيارات، ممكن ننزل فيها شيء عن طريق سناب او اشياء مهمه يعني. وبس خلونا نبدا فيديو. طبعا يا جماعه جتني اسئله كثيره، اي سعد وش سويت؟ خلصت برمجه؟ بالله نزلنا عن الموستنج، بالله سووا شيء عن الموستنج، تكلم عن الموستنج. انا ادري في ناس كثير يحبون الموستنج ويبغون يتكلم عنها، بس ما له داعي يعني اسحب على اللنسور، اسحب على السيارات الثانيه. فاليوم باذن الله بعلمكم وش سوينا. الحين خلوني اصور لكم كبوت بعض التفاصيل وبعدين نتكلم عنها بالتفصيل. بس يا جماعه الخير انا عندي لكم نصيحه، زي ما قلت لكم قبل، عندك مبلغ يعني كويس في 200,000 اشتري لك سياره رياضيه اريح لك. اما اذا تبغى تستمتع وتعيش متعه التعديل والاشياء هذه، اشتري لك سياره تكلف 80,000 100,000 90,000 وابدا عدل عليها حبه حبه. ففي عندك مشاريع تركيب السوبر تشارج، تركيب التوربو، تركيب البرو تشارج، انواع كثيره من الاشياء اللي تقوي الماكينه، ستروكر، كامات، كرانك، مدري ايش، بواجي، بخاخات، عواميد. المهم ان حتى عمود الكردان يغيرون، يركبون كربون فايبر عشان يعطي باور اكثر ويصير اخف للسياره. فغير الكارونه، غير الدفرنسات، غير اشياء كثيره. طبعا تغيير الماكينه يا جماعه لا حد يقول لكم انه صعب، اسهل من تركيب السوبر. والله يا جماعه انا جلست شهرين عشان اخلص البرمجه. يعني البرمجه هي اصعب شيء، اصعب من التركيب اي واحد يقدر يركب لك ماكينه، واي واحد يقدر يركب لك سوبر، ما حد يقدر يعني يزبط السوبر بشكل خرافي. انا دورت ناس كثير وعجزت الصراحه، وصار عندي تحطم نوعا ما من الناس اللي يشتغلون الصراحه على تركيب السوبر. قليل من يعرف تركيب السوبر ويعرف كيف يبرمجه، يعني ما يطلون فيك، يعني بيركب لك السوبر بيقول لي راح برمج عند واحد ثاني، بيركب لك ذا، يعني بالعربيه راح تتشحطط شوي. لكن تركيب الماكينه، ركب ماكينه، غير دفرنس، غير جير، مدري ايش، وخلاص امورك انحلت، لانك اوريدي خلاص جايب ماكينه كامله فيها كل شيء. اما انت اذا جيت تركب سوبر او توربو، انت قاعد تدمج جزئين منفصلين عن بعض، وقاعد تحاول تعرفهم على بعض وتعطيهم الباور المطلوب، تعطيهم الاداء المطلوب. طبعا يعني مكتوب اصلا في شو اسمه الموقع حق راوش، زي ما انتم شايفين مكتوب في موقع راوش المفروض انها تعطيني من 450 الى 500 حصان المفروض. زين، هذا الكلام على الكفر، بس ما ادري انا يعني الباور جاء اقل من كذا، فلذلك باقي في مشاكل عندي. عندي برضو الجنوط والكفرات بوريكم. عندي الجنوط عرضها 245، خليني اتاكد ناسي بالضبط الخلفيه انا مغيره ولا لا. هذا 235، تخيلوا 235 والله هو صغير مره. فانا احتاج الان سلكات زي ما انتم شايفين. دقيقه، احتاج سلكات تكون اعرض شوي وتعطي برضو شكل للموتر افضل. ممكن تركب على هذا الجنط ما في مشكله، كفر اعرض، بس ما راح يجي زي السلكات وخفتها والولد اللي هي الجنوط خفيفه بعد احتاج عشان اعطيها الباور المطلوب. غير كذا عندنا الكرونه حقت الوكاله. دقيقه، عندنا الكرونه حقت هذا الفور 6 شوي صعبه لانها تويل، جايه كانها حقت درفت، ما كانها دقيقه جايه كانها حقت درفت، ما كانها سياره يعني استخدام يومي. فيعني السياره تفحط بشكل كبير وانا تعبان من ذا الشيء، فلازم يعني اركب كرونه واركب سلكات زي ما انتم شايفين وجنود. والاشياء هذه الان
زي ما انتم شايفين. هذه انا ما تكلمت عنها، بس ممكن اللي يتابعني في السناب يعرف وش اقصد بالضبط. فركبت لها الغرفه ونظفت الفلتر، ما سويت شيء، ما غيرته يعني، نظفته بس. وجبت ربله زي ما انتم شايفين، وصله كبير يعني ما شاء الله، ما هي بصغيره. زين، ايوه اتمنى انه واضح. والسيره بطلبها ان شاء الله، لانه جاء زي القطع بسيط منها. كان في واحد من الاسلاك دخل في المكان بين البكره وبين السير. السلك هذا طلع السير من نفسه وقام يصقع في الدينامو وانقطع جزء منه، فحلقته في شيء يسمونه تحليق للي عنده سير. في حلول يعني، حلول بدل ما تغيره تقدر تسوي شيء وتخليه يعطيك 50,000 كيلو زياده. فنوعا ما في تحليق، في اشياء كثيره. ركبنا طبعا الانتيك جاي من قبل. بدي اركب انا بوابه، هذه بوابه الوكاله حقت الموستنج جي تي. في بي بي كي وفي امريكان ماسل اللي هي شو اسمه يا ربي، فورد ريسنج عفوا. في شيء يجي بيضاوي يعني قطعه واحده، هنا عندنا بوابتين. في شيء يجي بوابه واحده يعطيني باور اكثر للسياره. وفي احيانا يمديني ابعد اطلب انتيك يجي كذا من هنا واحط له غرفه من هنا وخلاص، احط الفلتر هنا اقرب للماكينه على اساس ما يجي كذا ويلف. هذه الاشياء اللي سويتها. وش بعد يا ربي يساعد؟ ركبت بواجي. انا قلت لكم قبل الظاهر ركبت بواجي، هذه حقت الوكاله. زين، هذه انا محتفظ فيها لانها جديده ما استخدمتها يعني، ما طولت معي. فدقيقه خل فوق. ايوه، فالبواجي هذه حقت الوكاله. طبعا هي مشابهه للاكسبيدشن ولكنها نفسها ما هي بنفس حقت الاكسبيدشن. فدورت بواجي رياضيه ما لقيت ابدا في السعوديه كلها. حتى كلمت الوكلاء حقين شركات البواجي قالوا ما نجيبها الا المطانيخ حقين القطيف، ما شاء الله عليهم. فبصراحه والله فزعوا لي محل في القطيف عندهم البواجي الرياضيه حقت هذا الموتر، لانه الوحيد من بين السيارات الرياضيه كلها اللي تشوفونها في الشارع اللي بواجيها طويله مره. ما ادري ليش سبب البواجي مره طويله، لكن عموما لازم يكون نفس الطول. ما يهم الشرار والاشياء هذه لانه ببرمج السياره. فركبتها، خلصتها، برمجتها وغيرت كويلين عشان تعطيني الباور وبس. باقي عندنا زي ما قلت لكم اللي هي الولدات والكورونا، ممكن يعطي باور احسن للسياره لان السياره تحفر واجد. وغير كذا ممكن اغير الانتيك والبوابه زي ما انتم شايفين. الكامات ممكن بيفرق معي فرق خرافي اذا ركبت كامات ستيج 2 ولا ستيج 3 اي واحده. راح تعطيني اقل شيء 30 حصان، وخاصه اذا كان عليها سوبر تعطيني برضو باور اكثر. فنصيحه لكم، انا الحين وريتكم لفه كامله عن الموستنج وش بسوي وش ما اسوي. احتمال بحاول بقدر الامكان ادبر لي ولد ولا جنوط ولا كفرات سلكات ولا اي شيء يعطي السياره يخليها ما تحفر، لان السياره مره يا جماعه مره تحفر. وبرضو زي ما قلت لكم هذه الاشياء اللي بسويها في الموستنج وراح تعرفون عنها بالتفصيل. انتظروا الحلقات الجايه، بنزل لكم حلقات مره كويسه في اشياء مفيده مره للسياره، وخاصه اللي مع سياره امريكيه. برضو اللي مع سياره يابانيه عندي ما عليه كزها لللانسر موجوده. ففي حلقات بتنزل ان شاء الله باذن الله بشتغل عليها بتصير كويسه مره. هذه الحلقه بسيطه اعرفكم عن الموستنج، وبحط لكم في اخر المقطع صوت للسوبر للي يسالني كذا مره، صوت للسوبر داخل الشارع وقومه بسيطه حبيه يعني، ما في اي تنافس في الموضوع، بس اننا قاعدين نقيس مع بعض فقط لا غير. بحط لكم الجيم اللي في اخر الفيديو وبس. هذه الاشياء اللي اعطيتكم اياها والنصائح، حابين تستفيدون منها حياكم الله. ما انتم حابين تستفيدون منها عندكم ناس كثير ما شاء الله مركبين مشاريع تقدرون تستفيدون منها. انا بالنسبه لي ماني بخريج هندسه، ولكن هذه من ناحيه تجربه. انا صراحه جلست شهرين اشتغل على هذه السياره وما صدقت اني خلصتها. كذا وصلنا لفيديو يا جماعه الخير. لا تنسوا تقولون معي سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. اتمنى لكم يوم سعيد، وانتظرونا على قناه سعد فيديو. نشوفكم ان شاء الله المقاطع الجايه. مع السلامه، اترككم على الفيديو.